بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم باسم الزمر، برنامج كرة مع باسم. أول حاجة نعزي أنفسنا ونعزي جماهير مصر وجماهير النادي الأهلي بالخصوص وفاة المشجع الأهلاوي الجميل أما الدولي اسمه الحقيقي محمد أحمد عبد الغني. نقف الأول دي أحداث، بعد كده نحكي الحكاية ونتكلم من أول وجديد. بس نقف دي أحداث ويا ريت نقرا الفاتحة كلنا. بسم الله بسم الله. امين امين، صدق الله العظيم. يلا بقى نحكي على اول حاجه عندنا مباراتين دوري ابطال اوروبا. ارسنال وباريس انتهى يوم الثلاث، وبرشلونه والانتر انتهى يوم الاربع. اول حاجه نتكلم عن باريس والانتر، باريس والارسنال. انتهت المباراة دي 1-0 بفوز باريس 1-0 على ارسنال في في انجلترا في لندن. نحكي بقى الحكاية. اول حاجة باريس يسجل في الدقيقة الثالثة عن طريق عثمان ديمبلي. بعد كده بعد مرور ربع ساعة باريس افضل. باريس يضيع في الدقيقة 21، ارسنال يضيع 27. بعد مرور نص ساعة المباراة متوازنة. باريس يضيع هجمة في الدقيقة 31، ارسنال يضيع دقيقة 37 و39 و31، قصدي 41. بعد كده ارسنال يضيع هجمة في الدقيقة الأولى وقت بدل ضايع. بعد كده نهاية الشوط الأول 1-0 الارسنال. بعد كده الشوط الثاني ارسنال يضيع في الدقيقه 7 يضيع في الدقيقه 47، عايز يسجل في الدقيقه 47 بس الغاء الهدف بعد رجوع الفار. ارسنال يضيع في الدقيقه 55. بعد مرور ساعه ارسنال افضل. باريس يضيع في الدقيقه 78، باريس يضيع في الدقيقه 83 ارسنال يضيع في الدقيقه 93. انتهى الماتش 1-0 باريس سان جيرمان. ولسه العوده الاسبوع الجاي في باريس يوم الاربعاء الجاي الساعه 10 مساء بتوقيت القاهره. لسه المباراه لسه مفتوحه ولسه في كلام كتير ورغي كتير. يلا بقى نتكلم عن المباراه الاهم اللي فيها برشلونه والانتر ميلان. فيها كلام كتير قوي قوي قوي. انتهت منذ قليل، قصدي انتهت يوم الاربعاء الساعه اللي فيها كلام كتير ورغي كتير. وكمان كان رأي الكابتن حماده لطيف والكابتن ميمي الشربيني. حماده لطيف بيقول لك الكرة جوان، وميمي الشربيني فيها اشغال شاقة. المباراة دي كان فيها اشغال شاقة كتير جدا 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 جدا. بس نحكي الحكاية الاول ونشوف مين اللي هيعمل. بس دي فيها كلام كتير. انتهت يوم الاربعاء 3-3، تعادل ايجابي 3-3. بسم الله الرحمن الرحيم. انتر يسجل في الدقيقة الأولى، ثم بارسا يضيع في الدقيقة 11 بعد مرور ربع ساعة للمباراة متوازنة. بارسا يضيع في الدقيقة 19. الانتر البارسا بعد مرور ربع ساعة المباراة متوازنة. بارسا يضيع في الدقيقة 19، انتر يسجل في الدقيقة 20. بارسا ماسك كورة بس الانتر بيسجل. البارسا يسجل في الدقيقة 24، بارسا يضيع في الدقيقة 26، البارسا يضيع 29. بعد مرور نص ساعة المباراة متوازنة. البارسا يسجل في الدقيقة 37. انتهت الشوط الأول تعادل إيجابي 2-2. ثم نبدأ الشوط الثاني. الانتر يضيع في الدقيقة 49، بارسا يضيع في الدقيقة 54، انتر يضيع الدقيقة 62. بعد مرور ربع ساعة المباراة متوازنة. الانتر يسجل في الدقيقة 65، بارسا يسجل في الدقيقة 65 ونص دقيقة. بعد مرور نص ساعة ميلان يضيع بعد مرور نص ساعة من الشوط الثاني مباراة متوازنة. البارسا يضيع في الدقيقة 78، البارسا يضيع 87، البارسا يضيع هجمة 91. نهاية المباراة تعادل إيجابي 3-3. والعودة إن شاء الله يوم الثلاث الجاي الساعة 10 مساء برضو بتوقيت القاهرة. كده المباراتين على كف عفريت. مش عارف مين كسب ولا مين صعد. هنشوف ونتابع خلال الفترة اللي جاية وخلال الأيام اللي جاية بتوفيق الفرقتين. خلاص يعني دي المباراة الأهم، دوري أبطال أوروبا. خلاص كده مباراتين مهمين جدا، ماتشين إن شاء الله ثلاث
يوم الثلاث برشلونة والانتر ميلان الساعة 10، ويوم الاربعاء بإذن الله ارسنال وباريس. وناخد فاصل، وعندنا تحليل بعد الفاصل هنتكلم عن الاهلي والزمالك واللي حصل خلال لماتش الاهلي بتروجيت والزمالك والمصري البورسعيدي. بس هناخد فاصل ونرجع بعد الفاصل نكمل الحكاية ونسوي الهواية. يلا بقى نبدأ الأهلي، الأخبار الأهلي واللي حصل الأهلي بعد خروجه من دوري أبطال أفريقيا. كده الأهلي يشكر مستر كولر ويقول له شكرا مع السلامة، والقلب يدعي لك، واستقبال ووداع أحلى ما يمكن، واللي عايز عيط عيط واللي زعل زعل. والمهم يعني بعد مرور ربع ساعة الأهلي يجيب جهاز فني جديد بقيادة الكابتن عماد النحاس، كابتن محمد يوسف مدير الكورة، محمد شوقي مدرب مساعد، وماشي يكن مدرب حراس مرمى. كده الاهلي خلاص الجهاز ده مؤقت كده. الحمد لله عمل ماتش امبارح بتروجيت هنتكلم عليه بعد شويه. ما كمان الاهلي بيتعاقد مع محمد بن رمضان، خلاص رسميا الاهلي بيتعاقد مع محمد بن رمضان. خلاص محمد رمضان في الاهلي، خلاص يوصل للقاهره او مش عارف وصل ولا لسه، بس خلاص كده محمد بن رمضان في النادي الاهلي خلاص رسميا. وكمان الاهلي بيفوض مدرب الماني مارك روزا، المدرب الالماني الاهلي بيفوضه. المدرب ده كان مدرب بروسيا دورتموند، والسي في بتاعه كويس والسي في بتاعه قوي قبل كاس العالم للانديه. خلاص الاهلي بيفوض مارك روزا، لسه في الاخبار ولسه المستجدات هنعرفها بعد على حضراتكم. بس يلا بقى نخش ونتكلم على ماتش الاهلي والتحليل ماتش الاهلي وبتروجيت اللي انتهى يوم الاربعاء المكسب الاهلي 3-2. هنشوف ونتابع مع حضراتكم. الاهلي ضيع دقيقه هجمه 10 في دقيقه 1 الاهلي ضيعها. بعد كده الاهلي سجل في الدقيقه 10 عن طريق ابو علي. الاهلي ضيع هجمه في الدقيقه 12 بعد مرور ربع ساعه الاهلي افضل. الاهلي سجل في الدقيقه 15 عن طريق ابو عمرو السوليه. الاهلي ضيع هجمه في الدقيقه 20. الاهلي ضيع هجمه في الدقيقه 28 بعد مرور نص ساعه الاهلي الافضل. الاهلي ضيع في الدقيقه 34 بتروجيت ضربه جزاء 44. بتروجيت يسجل في الدقيقه 41. الاهلي ضيع هجمه في الدقيقه 45 زائد 2 في الدقيقه 2 بتروجيت يخطف هدف التعادل في الدقيقه 45 زائد 5. كده الشوط الاول يخلص تعادل ايجابي 2-2. الاهلي كده اتخطف. بعد كده الاهلي ضيع هجمه في الدقيقه 47. الاهلي يضيع هجمه في الدقيقه 44. الاهلي ضيع في الدقيقه 54. الاهلي يسجل في الدقيقه 62 عن طريق جريد لي شار. الاول ربع ساعه الاهلي افضل. الاهلي سجل في الدقيقه 70 بس الغاء الهدف بعد رجوع الفار لامام عاشور. بتروجيت ضيع هجمه في الدقيقه 75. الاهلي ضيع هجمه في الدقيقه 85. الاهلي ضيع الدقيقه 98. بتروجيت ضيع في 6 دقيقه 6 زائد 6 96. ونهايه المباراه 3-2 الاهلي. كده الاهلي محتاج ايه؟ الاهلي محتاج ايه؟ ان شاء الله نتكلم على الاهلي تاني، ولسه الكلام على الاهلي ما خلص. نرجع تاني للاهلي. يعني الاهلي الصراحه يعني محتاج مدافعين، محتاج 2 مدافعين. اشرف داري يلعب 3 ماتشات ويتصاب زيهم 6 ماتشات. يعني اشرف داري بيتصاب اكتر ما بيلعب. عايزين 2. الاهلي عايز 2 سنتر باك، 1 باك رايت وواحد باك ليفت، عشان 1 باك رايت و2 باك ليفت. يعني الاهلي محتاج 5 لعيبه، 2 مدافعين، 2 سنتر باك و2 باك ليفت، 1 باك رايت خلال الفتره اللي جايه. وكده خلصنا كلام على الاهلي ونخش على تحليل الزمالك والمصري. المباراه كانت مولعه جدا، انتهت منذ قليل تعادل سلبي 0-0. الزمالك ضيع في هجمه الدقيقه الثالثه. ده الماتش الزمالك والمصري اللي انتهى منذ قليل تعادل سلبي 0-0. الزمالك ضيع هجمه في الدقيقه الثالثه، اول ربع ساعه المباراه متوازنه. الزمالك ضيع هجمه في الدقيقه 21. الزمالك ضيع في الدقيقه 25 بعد مرور نص ساعه الزمالك اخطر. المصري ضيع 31. المصري ضيع 32. الزمالك ضيع هجمه
36، الزمالك ضيع 49 39، المصري ضيع 42، الزمالك 44، المصري ضيع في الدقيقة الثانية بدل ضيع. نهاية الشوط الأول تعادل سلبي 0-0. الشوط الثاني الزمالك ضيع هجمة في الدقيقة 48، المصري ضيع الدقيقة 58. أول ربع ساعة المباراة متوازنة، الزمالك يسجل 63 إلغاء الهدف بعد رجوع الفار، ناصر منسي يسجل جون بس هدف غير صحيح عشان جاي تهندس. مع كده المصري ضيع هجمة في الدقيقة 70 بعد مرور ربع ساعة، بعد مرور نص ساعة مباراة متوازنة، الزمالك ضيع 79، أخيرا المصري ضيع 81. نهاية المباراة الزمالك والمصري تعادل سلبي 0-0. وبعد كده نحكي حكايتنا كده، خلصنا كده الكتاب ونتكلم بقى شوية كده، ندردش مع حضراتكم ايه اللي حصل واللي سوى خلال الفترة اللي فاتت. وكمان في كلام كتير من ناحية بيراميدز ومن ناحية الزمالك ومن ناحية الأهلي. نحكي مع حضراتكم ايه اللي حصل بالظبط خلال الفترة اللي فاتت. أول حاجة نتكلم عليها عن بيراميدز اللي متصدر الدوري لحد الآن برصيد 47 نقطة. أول حاجة نتكلم عليها بيراميدز خلاص، يعني بيراميدز وصل نهائي أفريقيا هيلعب أمام سان داونز. كمان بيراميدز وصل نهائي الكاس هيلعب أمام الزمالك. خلاص المناسبة الماتش يتحدد يوم 5/6، يعني يوم وقفة عيد الأضحى. يعني إن شاء الله كل سنة وأنتم طيبين قبل وقفة عيد الأضحى. بيراميدز خلاص يوصل نهائي متصدر الدوري، يوصل نهائي افريقيا ويوصل نهائي كاس مصر. بيراميدز واخد مكان الزمالك، واخد مكان الاهلي. لا، بيراميدز اتولد كبير. يعني ايه بيراميدز اتولد كبير؟ يعني هو بقاله من 2017 موسم 2017 2018 بيراميدز، يعني فرق كبير جدا، اتولد كبير. ولازم يكون لنا الدعم دي بنهائي افريقيا يوم 24 ويوم 1/6 ان شاء الله، يوم 24/5 1/6. يعني بيراميدز اتولد كبير، يعني بيراميدز بيعيد حساباته ويقف كل حاجه لحد ما نجح سنه من السنين يوصل اللي هو عايزه. بيراميدز كده فريق متقدم، فريق يتقدم. هل حد يقول لي واخد مكان الاهلي والزمالك؟ اقول لك لا، بيراميدز فريق واصل، يعني فريق بطل خلاص كده. يعني بيراميدز مفيش واخدش فرق مكان، يعني هو فرقه اجتهدت وعملت عليها، وتلميذ شاطر وتلميذ نجيب في الدوري المصري. بيراميدز بيتفوق على نفسه خلال الفترة اللي فاتت. بيراميدز يستاهل كل خير ان شاء الله باذن الله. اما الاهلي لازم يعيد حساباته ولازم يجيب مدرب الماني خلال الفترة اللي جاية. خلاص الاهلي جاب صفقات وجبنا بس محتاج مدرب الماني يمسك النادي الاهلي، مدرب الماني يمسك النادي الاهلي ان شاء الله، ويعيد حساباته ويعيد الورقه تاني عشان يرجع الاهلي تاني بقوه، بطل افريقيا وبطل الدوري وبطل الكاس. بس الاهلي لازم يرجع ويمسك ورقته تاني من اول وجديد، ويبص على الكابتن محمود الخطيب يقعد مع الاداره ويشوف احنا محتاجين ايه خلال الموسم الجديد، ونشوف هنعمل ايه خلال الموسم الجديد. بدايه جديده وعهد جديد. الدوري موسم خلاص، الموسم ده بينتهي، سواء بيراميدز كسب خد الدوري خير، الاهلي يصدر رجعت الدوري تاني خير. هنشوفه نتابع خلال الفتره اللي جايه. اما الزمالك بقى لازم يعيد من اول وجديد. لازم الزمالك يشوف يحل أزمة القيد ويحل أزمة كل حاجة، والزمالك يبدأ من أول وجديد تاني. مفيش حد واخد مكان الزمالك، لا الزمالك فريق كبير بجمهوره ومجلس إدارته. لازم الزمالك يعيد حساباته تاني من أول موسم الجديد ويشوف الفرقة ناقصة إيه ويعمل. هل عايزين مدرب ماشي بسير ويجيب مدرب جديد تاني؟ هل الزمالك عايز يجيب لعيبة، والزمالك عايز يجيب لعيبة وعايز يجيب كل يعني لعيبه كل مراكز. يعني الزمالك عايز 2 3 لعيبه الصراحه في كل مركز الصراحه يعني. وكل توفيق كل الانديه المصريه باذن الله، وخلال الايام اللي جايه باذن الله كده الاهلي والزمالك وبيراميدز كده هم بخناقه. وكده الفرق بين الاهلي وبيراميدز 4 نقط، والفرق بين الزمالك والاهلي
4 نقط عن المركز الثاني والثالث دوري ابطال والكونفدراليه السنه الجايه، والفرق بين الاهلي والزمالك وبيراميدز 8 نقط. كده خلصنا كل الشغل عندنا الاسبوع ده باذن الله. استنوني فيديو جديد بامر الله. الكره مع باسم، وعمل اشتراك وتفعيل الجرس، وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك وعلى اليوتيوب، مش اشتراك وتفعيل الجرس وقطلوا من اللايك والشير. كان معكم باسم الزمر بالبرنامج الكرة مع باسم. شكرا، إلى اللقاء، سلام.